حاط الطلبة ما ساكتين. من حد هذا؟ حد مو مسؤول من عندكم. اي مسؤول؟ وجاي حاسبك انا كمسؤول. هذا المعمل انت ب 12 بالليل قاعد يشتغل للصبح. يشتغل للصبح. لا ما هو ما كان عندنا. هو ما انت مسؤول اماني. هو ما يقدر يدخل. انت مسؤول اماني. 12 بالليل تيجي الشغل. ما يدخل. okay؟ بس انت شو زاد على بالك. صح. المعمل اريد يشتغل. يشتغل ما يشتغل. اي ما له علاقة. حبيبي استاذ. معمل حار. يعني جاي حاسيك انا نظام مسؤول. صحيح. هذا المعمل يشتغل. هذا ما يدخل. 12 بالليل يجي. شو تحتاج هذا؟ شو تحتاج هذا؟